الله يا ربي ربي ربي، عيني مغمضين، عيني مغمضين. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. كي صبحتوا؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ كي دايرين مع رمضان؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وما غبرتش عليكم، ياكم ما غبرتش عليكم، دايرة معكم فوق جهدي والله العظيم. كل نهار كنقول اليوم ما غنحطش فيديو، ولكن ملي كنقرا كومونتيرات: اكرام عافاك بقاي غدا معنا، سالي معنا رمضان، اكرام عافاك واخا تكوني اللي درتي في نهارك غير شاركيه معنا، اكرام عافاك. المهم راكم عارفين ملي كتصوري فيديو يوميا ما كيكونش شي حاجة spécial اللي غتقدري تديريها وتبينها في فيديو، كتكون روتين عادي، surtout في رمضان بالضبط. يعني روتينات نتاع رمضان راهم باينين، كتفيقي، كتاكلي، كتشربي، كتغسلي الماعن، كتنعسي، كيبقى هادشي كيتعاود كل نهار اللي كاع الناس راهم يديروه. صافي كبيدات نتاعي، اليوم فقت اختكم الطاقة مزيانه، كلشي بخير، هو هذاك الحمد لله والشكر لله. فقلت هذا هو الاول نجمع معكم الدار ونشوفوا شنو غنديروا للفطور. عرفتي داكشي اللي غندير اليوم الفطور غريب جدا، ما عمرني ما فطرت به بعدا في رمضان في حياتي. حنا ما كنديروش اللوبيا، انا غندير اختي اللوبيا بالكرعين، ما عمرنا ما درناها في حياتنا في الدار عندنا في المغرب في رمضان، surtout في رمضان ما كنديروهاش في رمضان. عندكم اللوبيا وشنو اخر بحال هكا العدس، هاد الوجبات هادو ما عمرنا فطرنا بهم في رمضان. كنديروا طويجن بعض المرات، كسكسو حتى هو كيدار بعض المرات، بالضبط في ليلة 27 كيكونوا هكا طويجنات كل مرة شي شيو بحال هكا، ولكن اللوبيا ما عمرنا ما درناها. وتخيلوا انا فايقه اليوم ماشي هي اللوبيا بالكرعين، ما تدويش معايا، هي اللي غناكل في الفطور. ما مزياناش المصران، انا surtout عندي المصران كيضرني شويه، يعني هادشي تاع اللوبيا، العدس، اي حاجة بحال هكا كضرني في شوية في المصران تاعي، ولكن ما سوقيش غناكل اختي اللوبيا. غنحاول نعجن شوية تاع المطلوع لانه ما بقاش عندي للاسف الخبز، فخاصني نعجن بطليعات وهذا ونوجد اللوبيا اختي بالكرعين. صافي هي باش باغا نفطر، ما باغا انا والو، باغا اختي اللوبيا بالكرعين. قبل ما هادشي كامل نجمع هاد الروينه هادي، ندوزو شوية على الدار، عاد ندخلوا للكوزينه. الروينه في الكوزينة كويده تاعي، يلاه معايا دوزو نهار بجوج. حيت لقيتو راني بغيتو ورا بغيتو ورا بغيتو كيما كنصبر هبالو، حيت لقيتو بغاني وبغيتو. دوك الودين تيبانو تما بحال تاع الحمار. اختي هاد البانضات هما اللي تيجمعوا لي شعابط، نكذب عليكم ما كاينش شي حاجة كتجمع لي الشعابط من غير هاد البانضات هادو. صافي اختي غادي نجمع هاد الشعابط هادو هكا فحال هكا وندخلوا للكوزينه. شوفوا حتى البيجامات ما بقيتش كنلبسهم بزاف، باش كنبغي نشقى كنهضر على بيجامات نتاع المغرب، يعني نتاع المغرب يعني كساوي، بقيت كنلبسهم بزاف كنتعطر فيهم، surtout الا بغيت نشقى ما كنعرفش نشقى بهم، كيعطروني. صافي نديرو بحال هكا. انا normalement راه في الدار ما كنلبسش حتى هادشي، كنلبس غير شورت ومايو هو باش كنشقى، ولكن اختي دابا اليوتيوب مع هادشي بالزربه ما عنديش روينه، دغيا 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 نحيدو هادشي. بعدا دوات معايا واحد البنت البارح في انستغرام وجاوبتها، ولكن بغيت نهضر في هذا الموضوع معكم حتى نتوما البنات اللي كيتفرجوا فيا، surtout البنات اللي كيتعرفوا على الدراري في التطبيقات. المهم هاد البنت هادي تعرفت على واحد اجنبي، قال لها امريكي، كنت كتهضر معاه واحد المدة في داك التطبيق، من بعد صيفط ليها قال لها عطيني ضروري الواتساب تاعك ولا شي application فين نقدروا نهضروا اكثر، لانه في هذاك التطبيق اللي كتهضر معاه هي فيه خاصها تخلص الا بغات تبقى تهضر، يعني كيعطيهم غير واحد المدة، الا ما خداش نمرتها ما غيبقاش يقدر يهضر معاهم. فصافي قال لها عطيني نمرتك نبقى نهضر معاك ونتواصل معاك وداك الشيء. عطاتو هي النمرة تاعتها، بقاو كيهضروا في الواتساب. ملي بداو كيهضروا في الواتساب قالت لك الاهتمام، الاتصالات، ما عمرها ما هضرات معاه appel هكا vocal، ولكن كيكتبوا ميساجات بحال هكا وكيهضر معاها يوميا، كي صبحتي، كي فقتي، كي هذا كي هذا، الاهتمام الاهتمام الاهتمام. السيد قال لي انا باغي نسلم، حيت قالت لي انا راه مسلمه، قال لها باغي نسلم، يعني داكشي ما دازش حتى مده طويلة، يعني مده قصيرة، السيد باغي يسلم، باغي يبدل الدين، باغي كلشي. وهذه حاجة بطبيعة الحال راه كتشكك، يعني اي واحد يلاه كتكوني تعرفتي عليه surtout اجنبي هو كيقترح عليك انه يبدل الدين، هو كيقترح عليك انه يسلم، الا ما كانش هو كيضحك عليك راه غيكون غير كيضحك على الدين، حيت ما يمكنش شي واحد اللي يتقنع ما بين ليلة ونهار انه يبدل الدين تاعو وهو مازال ما قاري على داك الدين اللي باغي يدخل ليه والو، ما عارف عليه والو. فهي واخا هكاك تيقات وقالت لك صافي، قلت انا صافي الحمد لله لقيت واحد ولد الناس، اجنبي لاباس عليه، المهم حط تصاور السيد لاباس عليه، كيحط تصاور في الطوموبيلات، القهوي واعرين، هي داك الشيء شافتو صافي البنت تحلو لها عينها، قالت صافي لقيت ولد الناس. صافي غنعيش معاه الرفاهيه. تيقاتو، بقات كتهضر مع واحد المدة كيف قلت لكم، وبقى كيتبتها، كيقول لها المهم كيهضر معها كل نهار، كيسول فيها كل نهار. ما دازش حتى شهر، يعني ما دازش مده طويله، غير شهر، قال لها صافي انا راه غادي نجي للمغرب وغادي نتلاقى انا وياك، وانا راه غادي نسلم وغادي نجمع الاوراق تاع الزواج وداك الشيء طق طق. المهم اتفقات هي وياه وكل شيء. شوية قال لها شوفي، انا راه عندي خدمة ضروريه، ما نقدرش نهبط للمغرب، ولكن راه عندي شي كادويات بغيت نصيفطهم لك، بغيت نصيفط لك واحد الكادويات. هو يقول لها عطيني العنوان تاعك وسميتك باش نصيفطهم لك المغرب وغادي يجيوك. هي قالت لي لا، ما تصيفط لي والو. هي زعما جاتها غريبه، كيفاش هو كان غادي يجي للمغرب، شوية غادي يصيفط لي كادويات؟ قال لها لا، راه شريت لك iPhone 16. المهم بقى فهمتوني، كيلعب لها على المشاعر. قال لها شريت لك iPhone 16 Pro Max وشريت لك شي حوايج وشريت لك هادي وشريت لك هادي، وصيفط لها تصويره تاع واحد ال box. قال لها هو راني موجدو كلشي، يعني انا ماشي قلت لك واش نصيفط لك، انا راه غادي نصيفطهم لك، عطيني غير العنوان تاع دارك وراه غادي يوصلوك. صافي هي قالت ليه شكرا بزاف بزاف، عطاتو النمرة التليفون تاعها، عطاتو العنوان تاع دارها، عطاتو كلشي، يعني صيفطات لي اي حاجة كاع محتاجه صيفطات لي. يعني هي تعاقت فيه اصلا، هي ما صدقت انه زعما تعرفت عليه وباغي يجي وباغي يسلم وداك الشيء. صافي قال لي انا غادي نمشي دابا نحطهم في صندوق البريد باش يوصلوك ان شاء الله، راه غادي ياخذوا تقريبا يومين وغادي يوصلوك. يعني شوفوا شوفوا كيفاش مدروسة القضيه. فعلا بقاو كيهضروا معاها هكاك بالليل وبالنهار، الصباح والعشيه. دازت فعلا يومين، صيفط ليها message، قال لها شوفي، راه داك الصندوق اللي صيفط لك شداتو ديك خدمة التوصيل اللي عندكم تما، راه ما يمكنش يوصل لك للدار، خاصك تخلصي شي حاجه، يمكن ماشي شي حاجة كثير، شي حاجة قليله، ولكن المشكل انا عندي شي وراق تما، شي documents تاوعي مهمين، صيفطهم مع هذا ال box هذا. قلت باش ملي نبغي نجي انا للمغرب ما نحتاجش نهزهم معايا، صيفطهم معاك وكل شيء، وعندهم علاقة بالخدمة تاعي وشي وراق مهمين جدا. قالت لي بصح ولا شدوه؟ قال لها ما عرفتش، يمكن انا خلاص. قال لها كلشي، ما عرفتش علاش شدوه داكشي. قال لها المهم تهضري معاهم انت وتكلفي. مشي انت بعدا هاد المخدة ونكمل معاكم. السيدة تيقات وقالت راه مصيفط كاع الصندوق بداير بزبالات الفلوس، ما يمكنش يكون نصب عليا، شري لي التليفون غالي، شري لي الحوايج، شري لي الصبابط، يعني والمشكلة هو الصندوق تاعو فيه شي وراق مهمين تاعو، ما يمكنش نخليهم بحال هكا مبلوكين في المكتب تاع خدمة التوصيل. واشنو دارت؟ هزات ديك النمرة اللي صيفط ليها، اتصلت، فعلا جاوبتها واحد البنت. كيبقى يصوني شحال، فعلا جاوبتها واحد البنت. الو ما الو، عافاك اختي، راه وصلني واحد الصندوق، بغيت نعرف عافاك فين نقدر نجيبو، شحال خاصني نخلص؟ هذيك البنت جاوبتها، قالت لها تقريبا شي 7000 درهم بحال هكاك ولا 8000 درهم. قالت لها علاش اختي، راه بزاف. قالت لها لا، راه هداكشي اللي كاين في الصندوق راه غالي بزاف، داكشي علاش كتفرض عليك الديوانه تخلصي هذا المبلغ هذا. صافي هي قطعات مع البنت. اصلا قالت لي انا ما عنديش recharge في التليفون ومشيت شارجيت، ومشكلة ما كتبغيش دوز المكالمة بالزربه، يعني كيبقاو يصوني شحال وخصك تسناي شحال باش يجاوبوك. قالت لي صافي تستريسيت. وهو قالت لي كيصيفط لي message كيقول لي امضرا امضرا، واش خديتي ال box؟ امضرا، واش خديتي ال box؟ راه فيه شي وراق مهمين تاوعي. يعني كيمارس عليها الضغط، فهمتوني؟ هو كيصيفط لها ميساجات وهي كتصل بهذوك، ما كيبغوش يجاوبوها، كيتعطلوا عليها باش يجاوبوها، يعني طاقني الفيلم بالمعقول. فهي بقات كتصيفط، النوبة الاولى صيفطات، النوبة الثانيه، النوبة الثالثه. هو بقى كيقول لها شوفي، الا ما خديتيش راه صافي انا غيبقى فيا الحال، انا راه هذا، انا ضيعت فلوسي، انا هذا، انا هذا. هي باقا غير كتقرا، ما عندهاش الفلوس. فهي قالت لي انا شوف، راه ما عنديش الفلوس وما كاين كيفاش نديرو، ومالين الدار انا ما نقدرش نطلب منهم هذا المبلغ هذا كامل وما غيعجبهمش الحال. قال لها خذها من عندهم ولا شوفي انت كيفاش ديري، انا راه ملي غنجي راه غادي نردها ليك، انا دابا والله الا غير مبلوكيه ليا la carte، والله الا ما كاينش كيفاش ندير نخلص داك ال box، كون وصلك حتى للدار، وانا اصلا شريت لك كلشي، وانا دوك الوراق تاعي مهمين، ماشي حشومه عليك. وكيصيفط دوك الايموجيات نتاع واحد كيبكي بحال هكا. صافي قالت لك انا ما قدرتش باقي، قلت ليه شوف، انا ما نقدرش نخلص داك الصندوق، طلب منهم انهم يردوه لك. هو ديك الساعة بلوكا، ديك الساعة بلوكا. ملي جات قالت لي هادشي، قلت لها انا ريختي، قلت لها راه فراسك حفظك الله حفظك الله، لانه هذه الطريقة هذه ديال النصب والاحتيال راه كاينه à gogo، راه ماشي اي واحد قال لك صيفط لك شي صندوق راه بصح مصيفط لك شي صندوق. هذه طريقه كيديروها بزاف ديال النصابه حتى هنا في كوريا. تخيلوا راه كاين بزاف تاع النصابه فين ما مشيتي. نهزكم اختي ونوض نهضر لان ما كنعرفش نشقى ونهضر. في الاول فاش قالت لي box، بقيت نقول لها واش صيفط الفلوس، واش صيفط الفلوس؟ قالت لي لا، راه ما صيفطتش. حتى هي فاش بغات تخرج مثلا نقولوا ال box بصح نيت مصيفط لها واحد الرقم، واحد ال série باش هي تحول الفلوس، فهمتوني؟ باش يتحول الفلوس زعما الشركة تاع التوصيل. هو عارف شنو كيدير، واخد بنت باقا في واحد السن حرجه، يعني مراهقه، بدا كيلعب لها على دماغها، كيقول لها بانه مصيفط لها الفلوس، كيضحك عليها باش هي تمشي شوف شنو تدير، اما تهز الوالد ديال الفلوس الا كان عندها فلوس تمشي تصيفطهم. صافي مشات على عينها الضبع، يعني نصب والاحتيال، وداكشي راه ما منو والو. هو اصلا دوك التصاور اللي حاط في التطبيق كلهم كذوب، داكشي باش كينصبوا على البنات. وهادشي البنات راه ما كاينش غير في تطبيقات التعارف وصافي، هنا في كوريا نيت هادشي راه كيقولوا لنا حتى في التلفازه. كيقولوا لنا في la fac، كيقولوا لنا فين ما مشينا، كيضلوا النماري كيصونيو علينا. النماري ما كتعرفيهمش كيصونيو عليك بالليل وبالنهار، ما كتعرفيش كيبقى يصوني عليك بالليل وبالنهار. كيصيفطوا لنا ميساجات في الواتساب. تخيلوا، في الواتساب كيوصلوني ميساجات في نمره التليفون تاعي: "سلام، راه بغيت نهضر معاك ضروري ضروري"، ولا "سلام، راه صيفط لك هادي"، ولا "سلام، ربحتي معنا هادي". اي واحد ما كنعرفوش ما نعطيش راس الخيط، surtout شي حاجة عندها علاقة بالفلوس. ما نعطيش ولا ما نصيفطش الفلوس لاي واحد ابدا ابدا ابدا. الا بغى يصيفط لك cadeau حتى يوصلك للدار. ما كاينش شي واحد غيصيفط لك cadeau غيقول لك خلصي la livraison. ما كاينش شي واحد غيصيفط لك cadeau غيقول لك انا صيفط لك cadeau ومزير. دابا تخيلي واحد صيفط cadeau، تخيلي واحد خلص كارطونه بزباله الفلوس من بلاد لبلاد وغلباتو ديك شويه، ديك 300 درهم ولا 200 درهم ديال la livraison. راه impossible. اي واحد كيقول لك راني عطيتك واحد الحاجة وخاص غير la livraison، كذاب نصاب، ما تثيقيش به. حتى الشركات مثلا ديال الاشهارات، بالنسبة لبنات les influenceurs ولا youtubeurs، الا مثلا بغى يتعامل معاك شي شخص ولا شي واحد صيفط لك شي ايميل وقال لك انا راه بغيت ندير معاك collaboration، غنصيفط لك ال produit فلان فلاني ولكن غتخلصي la livraison، كذاب ونصاب، point final. ما كاين ما ولكن. فهي حفظها الله، حفظها الله انه ما دا منها والو، الحمد لله، لانه ما عندهاش الفلوس. كون كان عندها الفلوس كانت غدير كارثه. جاب الله بعض المرات راه قلت الشيء والله الا فيها خير. ملي ما عندهاش الفلوس صافي قالت لي راه ما عنديش، ولكن هي في ديك الوقيته كانت تتاسف، يعني ماشي قالت لي مع راسها غيقول لي راه غادي ندبر الامور صافي، ما تشوشيش راسك. يعني حتى لديك اللحظة وكانت مازال تايقه به، يعني ماشي شاكه ولا كتقول راه كينصب عليا ولا شي حاجه. تايقه تايقه السيدة حتى بلوكاها. لكن هي نظرا للسن تاعها راه اي حاجة غيتقال ليها غتيقها. فصافي قلت لها حفظك الله، قلت لها راه حنا هنا في كوريا راه كيضلوا يصيفطوا لينا، وراه هادشي ماشي نهار، ماشي جوج، ماشي ثلاثه. اقسم بالله العظيم وانا صايمه الى صاحب راجلي، راه كنت عاودت لكم واقيلا شي فيديو ولا ما عاودتش لكم ما عقلتش، واحد صاحب راجلي intime اشنو كان طرا ليه؟ بحال هكا scammers دور يمكن في التليفون كيهضر مع على شي تاع، وما عرفتش كيفاش هاد صاحب راجلي كيفاش تنصب عليه. تخيلوا كوري تنصب عليه. دور ليه شي واحد في التليفون، هضر معاه على قضية ما عرفت واش ربحتي ما ربحتي، خاصك هذا خاصك هذا، بقى تيهضر معاه حتى حول ليه فلوس. صاحب راجلي راه كبير وبعقلو، يعني انسان ناضج وبالغ وراجل، ماشي حتى مرا تلعب على المشاعر تاعنا. الراجل كيخدم العقل اكثر من المراه، وتنصب عليه. وكان كيدور راجلي يومين تيقول لنا غنقتل راسك، يقول لنا غنقتل راسك، كيفاش تدرت بيا. ملي مشى عند البوليس ما عقلوش. هي قال لي اصلا هاد النماري ديال ال scammers هما كيقولوا لنا ديال الشينوا، ولكن انا زعما ما نسبي لا في الشينوا ولا حتى شي حاجه، ولكن الكوريين نظرا انهم عندهم مشاكل مع الشينوا دائما تيقولوا ديال الشينوا هادو، اتصالات اللي كيجيو من الشينوا هادو، ارقام ديال الشينوا هادو، نصابه ديال الشينوا. ف هادوك الارقام كيضلوا يقولوا حتى في التلفازه هنايا عندنا، تيقول لك الا دورات لك شي نمره ما كتعرفيهاش، الا صيفط لك message شي واحد ما كتعرفيش، ما تجاوبيش. انا اللي ما مقيداش في ال contact، واخا يكون شي حد، واخا يكون الاستاذ نتاعي، ما نجاوبوش. الا دور لي شي نمره واحدة اخرى ما نجاوبوش. فصافي هو تنصب عليه بزبالات الفلوس. تخيلوا ولا كيشرب بالليل وبالنهار، حيت هما الحل الوحيد عندهم باش ينهيو المشاكل تاعهم هي السكره. ولا كيشرب السيد بالليل وبالنهار، ولا كيقول لي راجلي شنو غيقتل راسو. بزاف بزاف باش تنسات ليه ديك القضية تاع انه تنصب عليه، لانه بحال هاد الامور هادو كيدير لهم بحال السماوي اونلاين. عرفتو السماوي؟ فاش كيجي يوقف عليك شي واحد كيقول لك جبدي داكشي اللي عندك في الدار، وكتدخل المرا لدارها وكتجبد الداب وكتدي الراجل في الزنقه، بحال هكا كلشي ولا اونلاين. كيلعب لك على الدماغ تاعك وكيكونوا راه متمرسين. ماشي صحاب لكم ناس عاديين بحالنا كنفكروا بحالكم، لا، هادو كيعرفوا كيفاش يقراو لك دماغك، كيعرفوا شحال عندك تاع الفلوس. المهم كيعرفوا يسيطروا عليك ويضحكوا عليك. واهم حاجة هي عزوك، تيقول لك هاد الحاجة غنديرها معاك ولكن ما تقولها حتى شي حد، فهمتي؟ انت كتقولي بلا ما نستشر حتى شي حد، صافي غادي نيسر باش نربح انا بوحدي، حتى كيتصدق نصب عليك. فهي الحمد لله عاودات لي هاد ال plan هذاك. جيت غير نقول لكم ردوا بالكم، ردوا بالكم مع من كتهضروا، surtout مع الناس اللي ما كتعرفوهمش. شي واحد يقول لك دابا راه الناس اللي كتعرفوهم يقدروا ينصبوا عليكم، فما بالك بواحد ما كتعرفوش. والمهم اختي انا بلغت، اللهم اشهد. جمعت هاد البيت هذا بالزربه، دابا غنجمع هاد الروينه هادي اللي عندي في الصالون. كاين غير مونطويا، حوايج ال sport البارح جيت من la salle، وهاد القراعي وهاد الشيء غنحيدو حتى هو دغيا. عاد ندخلو ان شاء الله الكوزينه. راه كرعين جبدتو من الفريغو، شوفوا باقي خاصهم يطلقوا شي شوية ونشوطهم في العافيه، عاد نديرهم ان شاء الله مع اللوبيا. الله مشي هي اللوبيا اما بالقديد ولا بالكرعين تجي يا سلام، ما تدوش معايا عليها. تبدو الأيام كليال باردة، قمر لا ينام وليال باردة، وتظل الأحلام بالأنوار واعدة، والليالي تنجلي إيميلي الصبر تجملي. ايوا الكبيدات، شريتو حوايج العيد، فصلتو شي جلالب، درتو شي قفاطان، صافي دابا راه بداو الناس كيوجدوا العيد. السيمانة الجاية بداو نوجدوا الحلاوي ونوجدوا ان شاء الله تحضيرات العيد. صافي. الناس تبارك الله اللي حطوا الجلب راه حطوهم، اللي خيطوا قفاطر راه حطوهم. ايوا راه احسن عيد هو العيد الصغير، عيد الفطر تيكون زوين حتى هو، في الاجواء زوينه، صلاة العيد. ايوا voilà ساليت دابا، دوزت شفا على الدار وساليت كلشي. دابا السيمانة الجاية ان شاء الله غتكون عندنا سيمانه ديال الحلوة وسيمانه ديال العناية بالذات. السيمانة الاولى قالتو فيها الحلوة للعيد، والسيمانه الثانية نتهلاو في راسنا، في الوجه، في الشعر وفي الحالة، فهمتوا؟ قسموا الشغل. المهم بحال ساليت كي قلت لكم الكبيده تاعي، دوزت شفا. دابا غادي ندير هو الاول الخبز، نعجن الخبز هو الاول، عاد نبدا هذا، عاد نبدا نحمر في هاد الكرعين هادو ولا نشوطهم فوق العافية وصافي. اللوبيا راه ساهله، ولكن الخبز هو علاش داير فيه. الا كانت لوبيا بلا خبز كي والو. كبيدات نتاعي درنا العجينة تاعتنا ترتاح شوية، عاد نبداو نلويوها ونقرصوها. وهنايا درنا مطيشه تسلق، انا كيعجبني نسلق مطيشه عاد نديرها في اللوبيا، كنسلقها شوية. وهنايا هاد الكرعين هادو راه بديت نشوط فيهم وصافي، دغيا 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 صافي. الكبيدات نتاعي هنا من بعد ما ساليت الشغل تاعي، العجينة تاعتي كيف شفتوا احسن حاجة كديريها اختي في العجانه، كدلكها ليك، كتخلي اختي الطاقة تاعك. كانت كتوحلني العجينه، كتبقاي تعرقي وتنشفي فيها باش تدلكيها مزيان. والله العظيم الا كدلكها لك مزيان، كتجي غير تقسمي وتقرصي احسن حاجة. المهم دغيا حيدت العجينة تاعتي، حتى هي ما شداتش لي الوقت بزاف بزاف، لويتهم قرصتهم. كنت غادي نطيبهم الصراحة في المقله، ولكن ما نكذبش عليكم، واش نتوما بحالي ولا غير انا، يمكن عندي tension طايح، يعني déjà بلا رمضان راكم شفتوا واحد النهار تعبرت ال tension قدامكم، ديما تيكون عندي 9 ولا اقل. فانا طايح لي ال tension بزاف بزاف. البنات قالوا لي خاصك تبقاي تاكلي الحلاوة، كاين اللي قال لي راه normal، كاين الناس اللي عادي، يعني في الحالة تاعتهم، في l'état تاعتهم العادي كيكون عندهم ال tension طايح، وكاينين الناس اللي كيكون عاوتاني عندهم ال tension طايح بسبب الماكله، يعني كياكلوش حلاوة بزاف. وانا نكونفيرمي لكم زعما هذه المعلومة هذه، انا ما كناكلش حلاوة بزاف، زعما c'est rare الا كليت شي حاجة حلوة وما كنكثرش، يعني دغيا كضرني ديك الحلاوة في قلبي. فقلت لكم ملي كنكون كنطيب في المطلع هكا في الكوزينة، الا كنت صايمه خلاص ما كاينش كاع مصدر تاع الحلاوة، tension طايح، دغيا كتجيني الدوخه الكبيدات نتاعي، كنخرج راسي مقلوب في الكوزينة. فداكشي علاش قلت من الاحسن انني نديرهم في الفران ويساليو دغيا، يعني الطياب في الفران ماشي بحال الطياب في البوطه. voilà الكبيدات نتاعي بحرة عجنت وقرصت العجينة تاعي. دابا غادي نديروها الطيب لانه قبيلة صراحة خمرات. الكرعين تاعنا صافي قربوا يطيبوا. زدت واحد شوية ديال مطيشات الحك. بالنسبة للمطلوع انا درته في الفران، غنطيب غير وحده في المقله والاخر كلشي خشيته في الفران. غنجرب الفران حتى هو، نشوف على الله يصدق فيه زوين. انا الخبيزات نتاعنا كيتنفخوا كيطيبوا، ها هما غاديين. احسن كاع ملي درتهم في الفران نقصوا عليا الطياب، لانه ملي كنبقى نطيب بالمقله كتجيني الدوخه وبداك الصهد نتاع المقله. با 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 هادشي بدا تيختار. شوفوا شوفوا شوفوا، مازال خاصو يشرب شوية، مازال بيا خاصها تشرب شوية، ولكن طاب الكرعين. غادي نخلي اختي غير يشرب شوية ونطفيو على البوطه. هادشي اللي مشهي ليا خاطري، مشهي اختي اللوبيا، بغيتي انت تودن باش ناكلو اختي. دابا غنعمرو بريري تاع اتاي وجبت البريوات، هما الوحيد اللي غادي ناكل في الفطور. المهم هو راه اصلا انا اللوبيا باغا ناكلها في الفطور باش نكون معكم صريحه، يعني بلاص ما نطيب الحريره، كاين عندي الحريره، باقا عندي حريره، ولكن ما غاديش نجبدها، ما غاديش نشربها، لان ولا شربت الحريره في الفطور ما غنقدرش ناكل اللوبيا في العشاء. انا كناكل وجبة وحده، فهمتوني، وجبة وحده كبيرة، انا ماشي هي اللوبيا. فداكشي علاش حتى الحريره ما غنجبدهاش من الفريغو، حيتاش غادي غير نضيعها، ما غاديش نشربها، غادي نجبدها نسخنها وفي الاخر ما غاديش نشربها. معوله انني نحط داك الطبسيل ديال اللوبيا ونطيح فيه عمية. غادي نسلق دابا البيض، وجبت هاد البريوات هادو اللي صايبت معاكم ديك النهارات، ماشي بريوات سيكار، غادي نجبدهم دابا ونديرهم في الفران، ولا ممكن انني نقليهم في الزيت، ولكن ما كنفضلش انني نقليهم في الزيت لانه كيشربوا الزيت بزاف بزاف، surtout الا كانوا في الفريغو. نخليهم دابا يطلقوا شي شوية بما تحيد منهم هذاك الثلج، وانا ندهنهم بشوية الزيت وندخلهم الفران، وندير اختي واحد البيضات يتسلقوا ونشربوا العصير. يعني في الفطور غنشربوا العصير، ناكلوا بريوات، شنو اخر، ناكلوا بيض مسلوق. وصافي. والعشاء غناكلو لوبيا، يعني فطور وعشاء، فهمتوا؟ راه قديت هنا واحد salade ب yaourt، بكاوكاو، اللوز وشوية ديال الزنجلان. صافي، حطيتها في الثلاجه، ما مشاركتش معكم حيت ديما كنصايبها وصافي. يعني الفطور غادي يكون ساهل ماهل، كلشي دابا وجد، نحط الطبلة وهيا لنقسي. بحال غسلت اختي هاد الماعن، حيت عليا هاد الكركور اللي كان هنايا، حيت عليا دابا الروينه. نمشيو اختي نحطو الفطور. اختي الطبسيل تاع الطبسيل راه ماشي طاوس حر، باش عرفتو بدا كيتقشر. خاصني صراحة نجيب المرة الجاية معايا داك الطبسيل تاع الطاوس، داك الزرق، ماشي هذا، داك الزرق. عرفتو الزرق؟ ما عرفتوش باقي كيتباع في المغرب ولا لا. الا كان كيتباع قولوا لي فين نلقى نلقاه، باش هاد المرة ان شاء الله الا بغيتي جيتي من المغرب ولا بغيت نمشي للمغرب نجيبو معايا. المهم نخويو اختي في الطبسيل تاع الطاوس، نخويو اللوبيا. اليوم راه ما هضرتش معكم بزاف، ديك شوية هضرت معكم الصباح وصافي، وعطيت l'attaque للشقه. تنطلق الراديو، ميمكنش انايا نشقى في الكوزينة وما تلقاش شي حاجة حدايا. ضروري خصني نطلق الراديو، خصني نحس بلي كاين معايا شي حد في الدار، خصني نحس باش ما نحسش بالملل. ايوا صافي الكبيدات نتاعي، دابا نوضو نفطرو، ما بقى والو. المغرب في بوسان كتودن مع 6:35، ولكن كل مرة كتزاد دقيقه. بحال دابا اول مرة في رمضان ودنات مع 6:25، وبقات 26، 27، 28، 29، دابا 30، 35، دابا عاد كتودن. وفي مدن وحده اخرى راه كتوصل حتى 6:45، فهمتوني؟ كل مدينة على حسب. ايوا صافي الكبيدات نتاعي. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني واش حدايا الجامع، راه ما حداياش الجامع. هذا هو المشكل اللي كاين في كوريا، كاينش بزاف تاع الجوامع. كاين جامع واحد بعدا في هاد البلاصة فين ساكنة انايا، ماشي كاع في المدينة تاعي، في واحد المدينة بعيدة على بوسان بساعه، وهي اللي فيها الجامع بوحدو، والامام تاعو je pense تركي ولا ماليزي، والله ما عقلتش، هو اللي كاين. فانا ان شاء الله باغا نمشي للجامع، ولكن بعيدة البنات الحال بزاف. يعني خاصني الا بغيت نمشي للجامع نخرج من الدار مع ديك 5 هكاك ديال العشية ولا 4 العشية باش نشد الطريق بساعه، عاد نوصل للجامع باش نقدر نوصل مع المغرب نيشان. sinon لو بقيت حتى فطرت عاد بغيت نمشي نصلي التراويح تما غادي نتعطل بزاف، ما غاديش ندرك. ايوا صافي، هادشي اللي كاين كبيدات نتاعي. اش غنقول لكم اخر؟ وكيف قلت لكم كاين واحد جامع واحد اخر ثاني كاين في هذا في سيول. كان غيتبنى واحد الجامع في ديغو، كانوا باغيين يبنيو جامع في ديغو، ولكن بزاف الكوريين ما بغاوش، ناضوا داروا مظاهرات وداك الحماق كامل، وقال لك لا ما يتبناش ما يتبناش. صافي ما بقاش تبنى. وهادشي اللي كاين. كنتمنى ان شاء الله من هنا لقدام الجوامع يكثروا في كوريا كيف ما كاين يكثر في بزاف تاع الدول، في امريكا كاع اللي هي امريكا، وفي صلاة العيد كيصليو في ال terrain، وفي نيويورك كاع كيصليو صلاة التراويح قدام الناس، فهمتوني؟ واخا امريكا كاع اللي كنقولوا اكبر دولة وداكشي، ولكن ماشي متعصبين، ماشي متعنصرين، عادي، المسلمين كاينين everywhere. ولكن في كوريا شوية مازال القضية ما فيهاش بزاف، المسلمين قلال بزاف بزاف، فداكشي علاش الجوامع غتلقاهم نادرين قلال، ما كاينينش كثار، في كل مدينة كاين جامع، مازال ما وصلناش لهاد المرحلة هادي. ايوا المهم اختي نحط فطورنا وانتم معايا. بدات ها هو فطوري. حطيت هنايا ديك salade اللي قديت معكم قبيله، ولكن في الغالب ما غناكلهاش دابا، دائما كنخليها حتى من مورا ما كنجي من la salle. العصير هنايا، ولكن اول حاجة غنبدا بها بطبيعة الحال اختي اللوبيا بالكرعين. شوفوا كيفاش كتبان خاطره، كتبان معلكه، يا سلام، هي اللي مشهيه مع الهريسه. هي الهريسه اختي الراعي الرسمي ديالي. كنت كنشري دائما نص فيه اللوبيا في باريزيانا فاش كنت كنقرا في cinquième ولا ما عرفتش sixième، كنت كنحماق عليه. دابا اختي غنضربوا اللوبيا ان شاء الله تعالى. وهنايا البارح البنات سخنت واحد البسطيله، ما قدرتش نكملها وما بغيتش نلوحها، وعاود دابا سخنتها وتحرقات ليا، ولكن راه باقا نص بسطيله، غنحيد منها غير هذا الحريق هذا وراه باقا مزيانه. هنا بريوات درتهم حتى هما في الفران، البيض حتى هو سلقته، بريري تاعها حتى هي لاله كنقول لك، الخبز تاعنا راه هو حتى هو سخنته في الفران. ايوا صافي الكبيدات نتاعي، بالصحة والراحه. salut salut. انا اختي ضربت صراحة ما كليتش بزاف، واخا مشي مازال ناكل لوبيا، نطيح داك الطبسيل، جلست ناكل ناكل ناكل، حاولت ما نغلقش، غير دوقت. كوني دواقه، ما تكونيش غلاقه، باش ما نتقلش، باش ملي نرجع ان شاء الله من la salle نكمل الشوط الثاني. بحال شوفوا على برد، شوفوا غير ال manteau تاعي كيفاش كيتحرك الزغب فيه. صافي كبيده تاعنا، غادا نمشي نتريني، نمشيو la salle كيف ديما يا ساده، كالعادة يا ساده. انا نحرقوا هادشي اللي كلينا، نهضموا هادشي اللي كلينا ونرجعوا. ولا موت البرد اختي، واش حنا ما فيهمش حتى شهر 3 تا بدا الربيع عاد بدا برد الحال. اختي انا رجعت وليت كي الجيفه، شوفوا حالتي كي دايرة دكدكه. كليتي واحد 3 المرات دابا، شربت البروتين تاعي، كنستراح، نمشي ندوش وناكل داك سميتو، وناكل ديك salade de fruits اللي صايبت، ونمشي اختي نعس. صافي عييت، تسخسخت، واخا ما درت والو. يلا كويده تاعي، صبحوا على خير، تهلاو لي فراسكم.